Inside Game بيستضيف رئيس الاتحاد اللبناني لكرة السلة أكرم الحلبي. مين ورا الحملة اللي عم بيتعرض لها وشو ردة الفعل؟ شو رح يحكي عن ملف منتخب لبنان وشو بيقول عن ملف بطولة لبنان والفئات العمرية؟ Inside Game 3 9:30 المساء مباشرة على LB2.